شفتوا الفيديو بتاع شيرين عبد الوهاب لما كانت في لبنان وكانت في نايت كلاب ولا خمارة ولا معرفش كانت فين مع جوزها الماسون؟ قولوا له حسام حبيبي وروح قلبي واللي كان مظلوم واللي مش عارفة ايه. شفتوه؟ طب شفتوها وهي واقفة ترقص على الترابيزة وجوزها قاعد جنبها والازاز الخمرة وراها؟ شفتوه؟ طب شفتوا بقى مين كان قاعد جنب حسام حبيب؟ بنتها. انتوا متخيلين؟ بصي يا شيرين، انا ما كنتش عايزه لا اسمع اخبار عنك ولا اتكلم عنك اصلا. انا واحده مش معروفه انا واحده محدش عارفني، بس تخيلي بقى لما واحده تكون مش معروفه ومش عايزه لا تسمع اخبارك ولا تتكلم عنك، علشان اللي انتي عملتيه ده اوفر الصراحه. بس ايه اللي خلاني اتكلم النهارده؟ بنتك. انا بنتك صعبانه عليا جدا. انت متخيله انت بتربيها ازاي؟ طب انت متخيله انت بتربيها على ايه؟ انت واعيه وعيه ايه ومدركه ايه؟ انا ما ينفعش اقول الكلام ده لشيرين عبد الوهاب. اكيد مش في واعيه، اكيد يا سكرانه يا حاجه. ما هو واقفه وبترقص على الترابيزه ووراها ازاز خمر قد كده وكاسات قدامها قد كده على الترابيزه، هتكون بتعمل ايه يعني؟ بتبيع سبح مثلا؟ والفيديو اتنشر لها وهي قاعدة في مكان عام وقدامها ووراها ازايز وقدامها كاسات وجوزها جنبها وهي بقى واقفة ترقص على الترابيزة. لا وكمان عمالة بقى ايه يعني؟ هو جوزها وكل حاجة، بس جوزك في البيت. يعني الحاجات اللي انت بتعمليها دي تعمليها في البيت، وكمان لما بنتك تنام. يعني مش مصدقه ان الحاجات دي بتتعمل دلوقتي عادي قدام الاطفال، عادي كده. لا ودي المفروض امي، المفروض اللي هي بتعلمني وبتربيني. يعني الحاجات دي بنقول يعني كنا نسمع في الافلام كده، خشي نيمي العيال، ولا انا داخله انيم العيال، ولا اي حاجه من الحاجات دي. ما سمعتيهاش وانت صغيره؟ يعني اكيد مامتك ربتك مش كده. اكيد مامتك انت ما شفتيهاش في الوضع ده. ليه تخلي بنتك تشوفك في الوضع؟ انت عايزاها، انت بتعلميها ايه يا بنتي؟ انت عايزاها تطلع ايه يا حبيبتي؟ عايزاها تطلع تبقى مدمنة برضو، ولا عايزاها تطلع تشرب كحوليات ويبقى بالمنظر ده بالنسبة لها عادي، ولا تعمل اللي انت بتعمليه ده في مكان عام عادي؟ يعني انا مش عارفه اقولك ايه صراحه. انا اللي خلاني اتكلم فعلا بنتك. انتي وعايزه ترمي نفسك في الحته اللي ترميها براحتك، بس البنت الصغيره دي لو هتعرفي تربيها ربيها، بس لو مش هتعرفي يا ريت تديها لمامتك ولا ترجعيها لباباها. هيبقى احسن كتير من اللي هي بتشوفه ده. يعني انا اكون قاعده في مكان، يعني انا كبنتها قاعدة في مكان وشايفة مامتي بتعمل حركات زي دي مع جوزها وبتترقص كده والخمور حوالينا كده، انا مامتي دي هتبقى في نظري ايه؟ الا لو انا بربيها على كده عادي. لو انتي عايزة تخليها عادي والشرب عادي يا حبيبتي، لا ده الشرب ده عادي، ده محرمات؟ لا مش محرمات، ده عادي. وانك تعملي كده في الجهر حتى لو كان جوزك. ما ينفعش كده تعملي كده غير في البيت، ولو هتعملي كده في بره انت حرة، بس بنتك ما تكونش معاكي. في ايه؟ مش للدرجة دي، عقلنا ما طرش للدرجة دي. وفي ناس وفي اطفال وفي ناس بتتفرج عليكي، وانت للأسف المفروض تكوني قدوة للناس وقدوة للبنات والبنات الصغيرة. لما يشوفوا الحاجات دي ما نجيش دلوقتي نعيب على الجيل الجديد نقول لا ده جيل صعب، لا ده جيل منيل. احنا عمرنا ما كنا عملنا الحاجات دي، لان احنا عمرنا ما شفنا الحاجات دي ولا عمرنا اتربينا على الحاجات دي. يا خسارة يا شيرين.